الجو ممتع كتير، كان في نسبة عالية مشجعين لبرشلونة، طبعا مشجعين ريال مدريد اجوا حاولوا يشجعوا مانشستر، بس مثل لي يعني الوضع كان مريح جدا هون، الشباب انبسطوا وكانت النتيجة ملائمة للأغلبية. يعني كان في نسبة شباب أكثر اجت لهون؟ طبعا عندنا هون المحل في عليه نسبة شباب عالية، شباب عالي، مش بس شباب طبعا، انت شفت عندنا كمان زلام كبار بيجوا عندنا، حتى في عندنا من اخواننا اليهود بيجوا لهون. يعني باختصار الجو ملائم للجميع، عشان هيك الكل زي ما بيقولوا اصحاب مع بعض، بحبوا بعض. لو الجو مش ملائم بتلاقيش هالكمية من الناس.